الاسم متجوزة هو بيحكي قصص سيدات عن العنف الأسري وعن الجواز وعن الطلاق، وهو نتيجة ورشة تمت مع سولة، والعرض ده هو التوثيق لكل القصص اللي طلعت من الورشة للسيدات المشاركات في الورشة. الطريقة اللي العرض هيحصل فيها هو إن إحنا هنطلب من حد فيكم يتطوع وإنه يطلع هنا يختار حاجة من الحاجات الموجودة دي ويمسكها ويقعد كده. أول ما ده يحصل القصة هتبدأ تتحكي. ليه ملوش تصوت والله. كان الهدف من التعاون ده ان احنا نبقى بنعمل ورشه حكي مع مجموعه من الستات اللي بيروحوا الجمعيه واللي تعرضوا للعنف او الاذى من الرجاله اللي كانوا متجوزينهم واضطروا للانفصال بطريقه او باخرى، او المعرضين بسبب وضعهم الاجتماعي للاتجار. ده غير اني لما رحت اقول لها ان في حد عايزني ودفع لي فلوس وانا ضربته، زعقت لي وقالت لي كنتي روحي. لما امي بتشجع بنتها تمشي في الحرام وزعلانه اني رفضت 5000 جنيه، انا ساعات بقعد افكر انا ليه برفض كده؟ اي حاجه مش متعبه وهيبقى معايا فلوس، بس ارجع واقول هروح من ربنا فين؟ انا مش كده وما بحبش اغضب ربنا مني، بس امي بتحسسني بالذنب ان انا مش كده. هم كانوا بيحكوا حاجات صعبه قوي اتصور انه بني ادم ممكن يمر بيها ويبقى لسه قادر يكمل. في ايام معينه كنت ببقى حاسه انه الدنيا وحشه قوي، بس في ايام تانية كتير قوي كنت ببقى مبهوره بشجاعتهم. انا مش ندمانه على الطلاق، انا ندمانه على سنين عمري اللي ضيعتها معاه وعلى الاطفال اللي مالهمش ذنب اللي جبتهم منه. انا بحس اني لسه صغيره زي بنتي. انا لسه صغيره وهعيش حياتي ومش هيهمني حد. انا لو عايزه اقلع النقاب هقلعه. انا صعيديه ودماغي ناشفه. مهم ان الستات تحكي، لان الحكي ده وسيله لان احنا نتعامل مع تجارب ممكن تبقى مؤلمه بالنسبه لنا، وسيله ان احنا نتصالح مع التجارب دي وفي نفس الوقت نتقوى منها، لانه اغلب التجارب اللي بتبقى مسكوت عنها او اللي احنا بنبقى دافنينها بتبقى تجارب مسببه لنا الم ومسببه لنا احساس بالخزي او احساس بالعار. لقيت اهلي كلهم جايين مالين الشارع، وقفوا تحت وطلعوا لي خالتي وبنتها بس، وخالتي مرضتش تعمل حاجه غير وهو واقف. المهم سمعت الكلام ونمت على السرير، وبنت خالتي مسكتني وخالتي راحت لفه المنديل على صباعها ورزعاه. اول مره صوت، راحت عامله مرتين تاني، بعدين قالت له شايف انت اللي خايب. المهم ابويا بعدها راسه 1000 سيف يمشي بالحاجه في الشارع بالطبل البلدي، واتعملت زفه. انا بحس ان هي شويه التجارب ما بتتفصلش، ما بيبقاش سهل تقول ايه لا انا لحد هنا انا بتكلم عن صاحبه القصه، لكن انا هنا انا دينا. كلنا جوانا صناديق مقفوله وحكايات متغطيه مش بنطلعها، فبصي مساحه امنه بالنسبه لي ان انا اطلع الحكايات دي، بكتشف نفسي، وقبل ما بساعد حد انا بساعد نفسي. انا لما بحكي الحدوته بحكيها اني صاحبه الشخصيه، وبرجع لكل احساس هي كانت بتحسه ووقائع او احداث الحدوته نفسها كانت بتحصل لها، وده شيء تقيل جدا لان الحواديت كلها يعني فيها كميه من العنف ما سمعتش عنها قبل كده. يعني ما كنتش متخيله ان في ست او في بني ادمه ممكن تستحمل ده او تعيش ده اصلا. ابويا كان قاسي لدرجه انه لما كان بيدور على حاجه في البيت كنا بنتضرب احنا ال5 بنات. دي قصص حقيقيه، دي قصص يوميه، ودي معاناه سيدات بتحكي قصصهم اللي بيحصل لهم بشكل يومي في بيوتهم ومع اهلهم وفي شارعهم وفي شغلهم، وكل حاجه بتشوفوها كل يوم. لكن احنا مش بنبالغ واحنا مش بنزود اي حاجه، لان هي دي الحقيقه. انت عايز تبعد عن الحقيقه عشان تكون انت مرتاح وماشي في ضميرك مرتاح وبتنام كل يوم مرتاح، انت حر، لكن هي دي الحقيقه. يعني هي دي الحقيقه اللي لازم نوعي الناس بيها عشان خاطر يحصل تغيير ويحصل تحسن في الحاله. الكلام ده كبير جدا، مش سهل ان حد يحكيه، ومش سهل كمان ان هم يقولوا لنا احنا عايزين القصص دي تتحكي، احنا عايزين الناس تعرف، احنا عايزين الستات التانية تعرف، عشان يمكن لما هم يعرفوا ما يمروش بنفس التجربة تاني. ومهما حكيت ومهما قلت محدش هيقتنع ولا يصدق ان كان في بني ادم سوي بيعمل الكلام ده. ساعات قاعده افكر كده مع نفسي، اقول دلوقتي البنات دلوقتي لما يكبروا ما يجي تقدم لهم عريس، مين اللي هيقعد معاه؟ مين اللي هيتفق؟ مين اللي هيجهزهم؟ بقعد افكر كده ساعات ايه اقول ارجع له. بس انا مش هتحمل ده، مش هعرف اعيش مظلومه، مش هعرف اعيش على طول بتضرب وعلى طول بتهان وعلى طول عادي كل حاجه عادي.